عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شوفوا خاوتي، انا تبعت مليح التيك توك والانستغرام، abonnés بزاف كحالش les Africains، ماشي غير الماليين، هما متحدين مع بعضهم بعض، يعني هما يبحثوا لبعضهم بعض، يعطوا معلومات على تحركات تاع مصالح الامن، وعندهم معلومات باللي الشعب ماهوش متعاون مع الامن. يعني الشعب كي يشوف جماعة تاع كحالش هاربين للامن ما يحكموهمش. ما تنساوش باللي الان الوضع راهو جد حرج مع مالي، وهذوك كحالش ما يتامنوش. انا مانيش نهضر من جهة العنصرية ولا، ولكن خاوتي هذه بلادنا. اللي صرات في ليبيا، الحاجة اللي خلت الحرب ناضت وتخلطت في ليبيا، انه كحالش اللي كانوا في ال maquis كامل رفدوا سلاح وبداو يقتلوا في الشعب من الطرف، ينتقموا لانه الليبيين كانوا عايشين ملاح. في تونس شفتوا كيفاش كحالش هاجوا على توانسة حتى مصالح الامن ما طاقوش. وما تنساوش بلي مصالح الامن لو كانوا يستعملوا الرصاص الحي هاي تنوض في الامم المتحدة ومانيش عارف وحقوق الانسان. هما لا، الشعب هنا في خميس مليانة هنا الحمد لله ما عندناش الحالات هذوك اللي هاربين من الدولة كاع، اصلا اختفوا. اصلا هما يتعاملوا مع بعضهم بالتيك توك والفيسبوك، ولكن بالنسبة للولايات الاخرين راني نشوف في واحد les vidéos الشعب يصور في كحالش هاربين ودايرين تاع اهرب الطاهر. والله ما هي لعب، قسما بالله كحالش والله ما يرحموا. كي يتحموا في واحد ويقبضوه في كاش بلاصة، ما تسمعش لاش اللي قتلوه، ما يتشابهوا، واش تعرف شكون هو، تقول كحلوش قتل وهو راح هكذا. خاوتي كي تشوفوا كحالش الاولى كامل قطعوا عليهم الدراهم، عاونوهم. معليش اخويا راه جيعان، اعطي له ياكل، شري له حاجة ياكل. طفل صغير جاي يطلب عليك، شري له boîte à gâteau. ما تعطولهمش الدراهم، الدراهم هذوك ماهمش يدوهم هما. الدراهم هذو باش يكون في علمكم انه يلايموهم ومن الليل لليل يبيسوهم، يعني يومي 3 ايام يروح يبيسوا عند صحاب المخبزات وصحاب l'alimentation كبار اللي اللي راكم تبيسوا الدراهم لكحالش، ان شاء الله يحكموكم يدوكم انتم للحبس. طفل صغير كحلوش جايب لك 1.5 مليون وانت تبيس له في الدراهم باش يدي هذوك الدراهم يمدهم للسيد يخبيهم عندهم. هذو عصابات تاع المتاجره بالبشر. كيف يتاجروا بالبشر؟ يجيبوا كحالش، يجيبوا surtout اللي عندهم ذراري صغار بزاف، يشروا لهم هذوك الطاسات ويبحثوهم، يطلبوهم، هم يطلبوا، هما ياكلوا مليح ويشربوا مليح، ياكلوا خير منك. ايه، هما كي يلموا دراهم في الليل يروح يشري دجاجه، يشري قلعه كوكا. هو ما ياكلش الكارانتيطا. انا عندي حانوت تاع كارانتيطا، كي نعطي له والله ما ياكلها. انت تاكل كارانتيطا تاع 2000 فرانك 3000، والله ما ياكلها. كي تجي يطلب تقول له روح نعطيك وليدي تاكل، يهرب. لا لا لا، يبغي ياكل بيتزا، يبغي ياكل. مقلشين رواحهم وعايشين مليح. فهمتوا خاوتي؟ حنا دوكا نعنصروها كيما هما عنصروها. انا مانيش نقول لكم نولوا عنصريين، يعني نحو الانسانية تاعنا ونضربوهم ولا، حاشا ولله. ولكن كي تشوفوا جماعة تاع كحالش بلغوا عليهم، لانهم هما الان راهم يستعملوا في التيك توك وفي الانستغرام. هم يستعملوش الفيسبوك بزاف، يستعملوا تيك توك والانستغرام، يستعملوه يتبادلوا به المعلومات. يعني هنا في خميس مليانة قال راهي هانيه، la police تاع خميس مليانة ولا تاع مليانة ولا تاع عين دفله ما همش دايرين حمله، ارواحوا نتخباو شوية نكرو دار. كاينين بزاف اللي كاريين الدار ويخرجوا ينافيكو. هو ما يخدمش، هو يبعث دراري صغار يطلبوا، تسيبهم في الطريق، تسيبهم منا يطلبوا، اعطيني صداقه صداقه، الحشيه دايم ديك 800 مليون، 2 ملايين يلايموها. ما تخلع، ما تقولش كاين ناس قلوبهم حناني. لو كان طفله صغيره، طفله في عمرها 18 ولا 19 سنة ولا جامعية تمشي في الطريق، يقول لها يلصق فيها، يدير لها السمير، هي تحشم تعطي له 2000، تعطي له. ما تعطولهمش. كي تبغوا تعطوا لهم، عطوا لهم boîte à gaufrettes، عطي له كاش عفسه، خليه ياكل، معليش. ما تحرموش من الماكلة. احنا ما جبناهمش هنا، ما خليناهمش عندنا في بلادنا باش نحرموا الماكله. ولكن اقسم بالله هي الخطر تاعهم، الخطر تاع الكحالش très dangereux. انا خدمت معاهم في العاصمة وشفتهم كيف عنصريين. كي تجي تهضر مع واحد منهم يجوك يتليموا بيك ويبدا يقول لك تاع عنصري. هو غير يهرب لك، غير باش ما يخليكش هكا تتحكم فيه وتميتريزيه. لا على بالو باللي الشعب هذاك الوقت كان متضامن معاه، ولكن احنا دوكا فقنا هكذا. خاوتي ما تقولوش غير مالي، les Africains كامل يكرهوا l'Algérie، يبغوها غير كي كانت تعطي لهم الدراهم، كي كانت تفورني عليهم. صح دوكا كيبلعوا لهم المنافس و l'Algérie تسحقهم في الاتحاد الافريقي باش يعطوا لها الاصوات تاعهم، l'Algérie تعرف كيف تتعامل معاهم. كي تحلبوا باللي يا ودي حنا ما نعطولهمش الدراهم، بلعنا لهم حتى هذيك المليار دولار اللي قال عليها الرئيس. الناس مش فاهمه، هذه مليار دولار الرئيس حطها في صندوق، هذا الصندوق هما يسلفوا منه، ما يدوش، يديروا به مشاريع والدولة تسير فيه، الجزائر تسير فيه هذا المشروع. يعني هذاك المليار دولار الدولة تدعم به المشروع تاع الاتحاد الافريقي، بصح راهم دايرين حسابهم بلي رايحين يجيبوا منه صوالح واحد اخرين لاننا نحتاجوهم هكذا. خوتي اما لا، الجماعة تاع الولايات اللي راكم يديروا les vidéos تاع اهرب الطاهر وكاع، نهار اللي ينوضوا لك كحالش ويحكموك فما يبندروك ولا يحكموا لك مرتك ولا اختك ولا وليدك صغير وكاش ما يديروا له، ما تجيش تبكي وتقول الدولة ما حاوزتهمش، لانه الشعب راه متستر عليهم. كاينين الناس راهم كاريين لهم بلايص وين يباتوا، والصباح يخرجوا يطلبوا، يقول لك معليش انا نافيكي معاهم. انت راك طلاب كيما هما، هذه نقولها لك هكا. انت راك جيعان كيما هما وطلاب كيما هما. يا خويا راه باغي ياكل، عطيلو ياكل. بصح باش تمدوا لهم الدراهم وانت نهار كامل وانت تزوفري، تصور 200 ولا 150، كاين ما يصورهاش، وهو يجي يصور 800 مليون، 10 دراري يجيبوا له 10 ملايين، c'est normal يروح يعاود يولي يقول لهم الجزائر مليحه. C'est normal يتعلم العربية ويلبس لبستك ويتانفيترا في بلاصته ويقول لك انا من ادرار وانا من دوكا. ماشي يقولوا احنا من ادرار ومنا، راهم يقولوا لك انا ما من وهران وانا من Alger Centre وانا من كذا. هكذا خوتي، فهمتوا شو قصدي؟ يعني اذا ناضت حمله تاع اعتقالات باش يرحلوهم، لانه ترحيل هذو الافارقة يضر l'Afrique، لانهم ما عندهمش شوية شيء يوكلوهم. هما كانوا عايشين عندنا غير مع الشعب، يصوروا 10 ملايين في السمانه. كاش هي 10 ملايين بالنسبة لهم هما في l'Afrique؟ على بالكم المعيشة تاعنا هذه تاع كرانا مجمعين برا هو بالنسبة ليه حاجة كبيره. احنا ماشي دار، هما كانوا ساكنين في قياطن، منهم حاجة كبيره. مانيش نهضر لكم من côté تاع الانسانيه، ولكن من côté تاع المسلم كيس فاطن، المؤمن كيس فاطن. لازم نكونوا فاطنين باللي هذا الناس خداعين، خداعين، يديروا واحد الصوالح ما تتصوروهمش ويولدوا. تصيب امراة متزوجة بثلاث رجال، ربع رجال، هذا تولد منه ثلاثه، هذا تولد منه زوج، يزحفوا كي ما يولدوش، لانه هذوك الدراري هما مصدر الرزق تاعهم. هما ما عندهمش métier في يديهم، ال métier الوحيد هو صدقه صدقه، ولا يخدموا الممنوعات، يخدموا الكوكايين، يخدموا الصوالح الواعرين تشوشنا، mais صدقه صدقه هي المعيشة تاعهم. هو اللي بالو بلي 800 مليون في النهار اللي يصورها بالصدقة ما يصورهاش جزائري. جزائري لو برلماني ما يصورش. برلماني اللي يخلص 30 مليون يطيح له مليون في النهار، يدي الشيعة ونسب فيه وكامل. وكحلوش كده في الطاسه، يدي الصرف يخبيه ويعاود يرجع لك يطلب عليك، يعاود يدي الصرف. تسيبهم ستة سبعة قاع يدوروا بيك، قاريين على الطلبة قاريين. هكذا خاوتي، ما تستهزاوش بهم. انا نقول لكم والله العظيم ما هي حاجة سهله. الناس في التيك توك شغل دايرينها ضحك، يقول لهم احنا نطيقوا عليكم. هاي l'Afrique فيها بزاف دول خاوتي، والحدود تاعنا كبيره، وإلا فاتوا طغاو، دولة ما تقدرش تستعمل معاهم سلاح، à part الا صابت عندهم سلاح، لانه تدخل فيها حقوق الانسان ومنا. بصح كي ينوض الشعب ليهم ما كاينش اللي يسال الشعب، ما كاينش اللي يقدر يهدر. الشعب ناض، واش دخلك خويا؟ انا الشعب ناض، الشعب ما قبلش هذاك كحالش. الشعبي صاب كحلو يسلموا المصالح الامن، دابز معاهم ولا ما بغاش يتشد ولا منا وطيحوه في الارض ولا كذا وصوروهم فيديو. الشعب ما مش قابلينهم، سبحان الله. صح انت باش تستنى من الدولة اريتيهم ولا تستعمل معاهم القوه، بعد يديروا les vidéos. عندهم تليفونات متطورين خاوتي، شوفوا les Instagram تاعهم وشوفوا تيك توك، عندهم les vidéos شاب، عندهم تليفونات التالي فيهم التليفون تاعو يدير 8 ملايين، 10 ملايين، عندهم les iPhone. نشوفوهم ديك اللبسه اللي يلبسوها ويتنقلوا، يعرفوا بلايص خير منا، parce que هما متنقلين. هما راهم في خميس مليانة كاريين، حتى يسيبوا ديكي في مليانة ولا يسيبوا في عين دفله ولا يسيبوا في بليده ويعيطوا لبعضهم بعض، يتعاملوا، عندهم les groupes. دخلوا للتيك توك غير تفوت دير j'aime كاش كحلوش، يبداو يخرجوا لك كحالش، تنخلعوا، تبدا تقولوا هذو منين جاو؟ راهي كارثة خاوتي. والسلام عليكم ورحمة الله.